لطالما كانت الكوارث الطبيعية مصدر إلهام لصناع الأفلام من حول العالم، ربما لأن الإنسان دائم البحث عن الإجابات للظواهر الغير المفهومة، أم بسبب الأحداث والمواقف التي تصاحب الكوارث الطبيعية، خاصة وأنها تخاطب غريزة البقاء لدى الإنسان والمصارعة مع الطبيعة من أجل النجاة. كل هذه الأحداث تجعل الكوارث الطبيعية من زلازل وأعاصير وبراكين مادة دسمة ليتم وضعها في فيلم مملوء بالدراما والتشويق والأحداث المتسارعة، مع إضافة المؤثرات البصرية لجعله أكثر واقعية. تابعوا معنا هذا الفيديو الذي نقدم فيه 6 أفلام عن الكوارث الطبيعية. الفيلم السادس، سان أندرياس. أعلم أن الكثير من الناس كانوا يظنون أن الفيلم له علاقة بلعبة جراند ثيفت أوتو، وأنا واحد منهم، لكن الحقيقة أنه لا يعنيه لا من قريب ولا من بعيد. تدور أحداث الفيلم حول ريمون جينيس الذي يعمل كسائق هليكوبتر في إدارة الإطفاء في لوس أنجلوس، حين يضرب زلزال هو الأعنف في تاريخه ولاية كاليفورنيا نتيجة تحركات في صدع سان أندرياس، ومن هنا جاءت تسمية الفيلم. ونتيجة تلك التحركات تحدث سلسلة من الزلازل الكبرى تؤدي إلى تدمير المباني والمدن الكبيرة في المنطقة، والمشكلة أن ابنة ريمون كانت في إحدى تلك المباني التي طالها الدمار، لذلك يقوم هو وطليقته بالاتجاه صوب سان فرانسيسكو متحديا جميع الصعاب والعقبات في سبيل الوصول إليها وإنقاذها. الفيلم من تمثيل دوين جونسون، ألكسندرا داداريو، وكارلا جوجينو. الفيلم الخامس، Into the Storm. تقع أحداث الفيلم في بلدة سيلفرتون التي تستضيف حفل توزيع الشهادات في الثانوية، حين تهب رياح عاتية ما تلبث مدة أن تتحول إلى موجة من الأعاصير، وفي ظل توقع المختصين أن هذه الأعاصير ما هي إلا البداية فقط، يصاب سكان البلدة بالهلع والخوف ويتجهون صوب الملاجئ من أجل الاحتماء. ويرصد لنا الفيلم مجموعة من المصورين الوثائقيين ومطاردي الأعاصير الذين يقودون شاحناتهم باتجاه الإعصار من أجل تصويره والحصول على لقطة قريبة لتوثيق هذه الكارثة الطبيعية التي تحدث مرة واحدة في العمر، رغم أن هذه الأعاصير لا تعتمد نمط سير معين، حيث تواصل الظهور والاختفاء وسلوك طرق مختلفة. الفيلم من تمثيل مات والاش وسارة وين كاليس وأليسيا كاري. الفيلم الرابع، جيو ستورم. تدور قصة الفيلم حول شبكة من الأقمار الصناعية المتحركة بالفضاء اتحدت حكومات العالم كي تخلقها من أجل أن تتحكم في المناخ بالعالم، وكالعادة كان هذا المشروع تحت قيادة الولايات المتحدة الأمريكية، وبالفعل قامت هذه الشبكة بحماية العالم لمدة 3 سنوات من كل الكوارث الطبيعية، بين قوسين تقوم بإصلاحها، فهو أشبه ما يكون بنظام التحكم بالطقس. لكن فجأة يحدث خلل في هذا النظام يتسبب في بعض الكوارث الطبيعية في أنحاء العالم، حيث تتحول هذه الشبكة من جهاز للحماية إلى سلاح يهدد بزوال العالم. حينها يتم إرسال أخو المهندس المسؤول عن المشروع جيك إلى محطة الفضاء الدولية التي تعتبر مركز التحكم الرئيسي للأقمار الصناعية الأخرى لمسابقة الزمن وإصلاح الأعطاب التي ظهرت في النظام، قبل أن يؤدي هذا التلاعب بالطقس إلى خلق عاصفة عالمية تؤدي في النهاية إلى تدمير الكوكب وزوال العالم، في ظل النزاعات التي تحدث بين الدول من أجل السيطرة على هذا النظام. الفيلم يندرج تحت طابع الأكشن والساينس فيكشن من تمثيل شيرارد باتلر والممثل المصري عمرو واكد في دور صغير. الفيلم الثالث، ديب ووتر هورايزن. هذا الفيلم يعتبر مغايرا للأفلام الأخرى في القائمة، لأن أحداثه مقتبسة عن قصة واقعية مبنية عن أحداث انفجار منصة النفط ديب ووتر هورايزن التي وقعت في خليج المكسيك في أبريل عام 2010، والذي تسبب في أكبر حادثة للتسرب النفطي في العالم، أدت إلى تسرب أكثر من 630 مليون لتر من النفط في البحر، مما تسبب في القضاء على الثروة السمكية والحياة الطبيعية في تلك المنطقة. ويدور الفيلم عن حادثة انفجار منصة النفط ديب ووتر هورايزن بسبب بعض الأعطال الفنية التي كانت موجودة في الإسمنت المحيط بأنبوب الاستخراج الرئيسي في عمق المحطة، وأيضا بسبب طمع وتهاون المسؤولين وتغاضيهم عن الأعطاب الموجودة بالمحطة من أجل تخفيض النفقات وعدم صرف المزيد من المال، مما يؤدي إلى حدوث تسربات شديدة بعمود التنقيب الرئيسي أدت إلى نشوب حريق في المحطة. ورغم محاولة طاقم المنصة احتواء هذا الحريق،
إلا أن التسربات النفطية الشديدة زادت من حدة الحريق، مما تسبب في عدة انفجارات في المحطة جعلت العمال يصابون بالهلع والخوف ويقومون على إثرها بالقفز في البحر من أجل النفاذ من النيران. الفيلم يندرج تحت تصنيف الأكشن والسيرة الذاتية من تمثيل مارك ويلبرغ وكيت هودسون وكيت راسل. الفيلم الثاني The Wave. كما نعلم جميعا أن السينما والأفلام تتخطى الحدود، حيث يطل علينا هذا الفيلم النرويجي لإنتاج والإخراج، والذي أعتبره شخصيا من بين أفضل الأفلام التي تناولت موضوع التسونامي والكوارث الطبيعية خارج النمط المعتاد، حيث يدور الفيلم حول العالم الجيولوجي كريستيان الذي يعمل كمراقب للجبال في ممر جبلي ضخم في مضيق في إحدى البلدات في النرويج، لكنه يقترب من ترك عمله والذهاب للعمل في إحدى شركات النفط، لكن يشد انتباهه إحدى الترددات التي تظهر على أجهزة رصد الإنذار المبكر للهزات الأرضية، فيقرر التريث قبل المغادرة لاستيضاح أمر هذه الترددات الغريبة، ويشعر في قرارة نفسه أن شيئا غير صحيح سوف يحدث، لكنه لا يستطيع إطلاق الإنذار بناء على حدسه، فيقوم بإخبار أصدقائه بذلك الأمر، وما تلبث مدة إلا وتجتاح الانهيارات الثلجية والأمواج العالية البلدة الصغيرة، حينها يحاول كريستيان وعائلته الوصول إلى أعلى نقطة ممكنة للهروب من أمواج التسونامي. الفيلم ينتمي إلى صنف الدراما والأكشن من تمثيل كريستوفر جونر، آني دالتوب، وجوناس هوب أوف تيبرو. أفلام تستحق الذكر. The Day After Tomorrow. تدور قصة الفيلم حول خبير في مجال المناخ يكتشف وجود طبقة جليدية ضخمة على وشك الانفصال عن الجبال الجليدية في القارة القطبية، تهدد بعودة الكوكب إلى العصر الجليدي، وفي نفس الوقت يحاول الوصول إلى ابنه العالق في مدينة نيويورك التي تصبح مدينة مغطاة بالثلوج الكثيفة. دانتي's بيك. يدور الفيلم حول عالم البراكين الدكتور هاري دولتون ومحاولته لإقناع مجلس مدينة دانتي بإخلائها بسبب النشاط المتوقع لانفجار بركاني في المنطقة، لكن العمدة يرفض الامتثال، مما يؤدي في الأخير إلى انفجار أحد البراكين يؤدي إلى وفاة المئات من الناس. The Perfect Storm. يروي الفيلم أحداثا حقيقية حدثت لمجموعة من الصيادين الذين يبحرون في شمال المحيط الأطلسي على قاربهم، حيث تهب عليهم عواصف عنيفة تصطحبها موجات عالية تؤدي إلى احتجازهم داخل القارب، فيجدون أنفسهم وسط المحيط الشاسع تحاصرهم الطبيعة من كل جانب. الفيلم الأول The Impossible. فيلم آخر في هذه القائمة مقتبس عن حادثة حقيقية حدثت في عام 2004 لإحدى الأسر الإسبانية أثناء قضاء عطلتهم في تايلاندا، ولكن الفيلم يقوم بتجسيد الواقعة بطريقة أمريكية، حيث تم تغيير الأسماء وبعض الأحداث الصغيرة في القصة الحقيقية، لكنها لا تؤثر مطلقا على الحادثة بشكل عام. ويدور الفيلم حول هنري الذي يقرر هو وزوجته وأولاده الثلاثة قضاء عطلة عيد الميلاد في إحدى الشواطئ التايلاندية المفعمة بالمناخ الاستوائي، يتطلعون فيها إلى قضاء وقت رائع بعيدا عن صخب المدينة والعمل، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، حيث وبينما كان أفراد العائلة يتمددون حول حوض السباحة في المنتجع، إذا بهم يسمعون صوت هدير مرعب يصاحبه جدار كبير من موجات الماء العالية متجهة صوبهم مدمرة كل شيء في طريقها، منذرة بقدوم تسونامي عنيف ما يلبث أن يصل إليهم ويقوم بتفريغ أفراد العائلة، وحينها تبدأ رحلتهم في البقاء على قيد الحياة والبحث عن بعضهم البعض على أمل أن يكونوا أحياء وسالمين في ظل هذه الفوضى وبعدهم عن أرض الوطن. الفيلم مليء بالتشويق والدراما من تمثيل إيوان ماكريغور ونيومي واتس وتوم هولاند. وصلنا إلى نهاية الفيديو، شكرا لك على البقاء معنا إلى هذا الحد، وبما أنك هنا فندعوك إلى الاشتراك بالقناة وعمل لايك للفيديو، وإذا كانت لديك أي اقتراحات حول هذه القائمة شاركنا برأيك في التعليقات، ودمتم سالمين.